اتحاد طنجة. هدف للمغرب التطواني. ضربة تساوي للمغرب التطواني. تمثيلية مهمة من لاعبي المغرب التطواني في منطقة الجزاء. تلعبت الكرة مبعدة لاتحاد طنجة للمغرب التطواني. عبد العظيم خضروف، الحكم يمنح الامتياز، موقفش اللاعب، مشات الكره من خضروف، مازال تطوانيه. يونس حواصي يبحث عن الدعم القادم من الدعم يونس حواصي، والخطا من يوسف سكور. الحكم يقول وصلوا اللاعب، ما كانش خطا في الكره الاخيره. احمد حمودان وانطلاقه من جديد، لكن وقفوا سفيان يخلف لنصير ميموني. زيد كروش مشى جول. هو الأول في المباراة للمغرب التطواني الذي ألح وراء هدف يتأتى له في دقيقة 55 من المباراة. تصبح النتيجة 1-0. ضرب خط دفاع اتحاد طنجة أكمله بتمريرة وصلت لزيد كروش الذي أبدع في وضعها في مرمى الحارس أحمد محمدينا. تردد أحمد محمدينا وزيد كروش رفع على حارس المرمى ويسجل الهدف الأول في المباراة. تصبح النتيجة 1-0 للمغرب التطواني على بعد 35 دقيقة من نهاية المباراة. فارق 3 أهداف كفارق بين ناديي المغرب التطواني واتحاد طنجة. هدف يعيد الروح لأجساد تطوانية، ما يؤكد على قيمة وكاريزما هذا الرجل والطريقة التي يدير بها المباراة خلال الجولة الثانية. ما نزلش يدي، وقف على شغله. 4 دقائق كوقت بدل ضائع. نلعب الدقيقة الأولى من سفيان يخلف. عبد العظيم خضروف مشات الكرة زهير نعيم. عبد العظيم خضروف لزهير نعيم، الانطلاقة من نعيم ومبعدة من إيت بالمعلم، والكرة في تماس. مشات كرة خضروف. عبد العظيم محمد أبرون وصل كورته للمغرب التطواني. الانطلاقة من زيد كروش يبحث عن التوغل في منطقة الجزاء. شبه زيد كروش وهدف جميل جدا، هدف رائع للمغرب التطواني دائما عبر الموهوب زيد كروش الذي يدون ثاني هدف هذه المباراة لتصبح النتيجة هدفين مقابل شيء. المغرب التطواني عبر الموهوب زيد كروش يسجل هدفا جميلا خلال الوقت البدل الضائع من هذه المباراة. خير فردي مجتهد، هذا لاعب مجتهد، لعب كرة 1-2 حضرها له الضوي ومشى بها بشكل ممتاز جدا في مرمى الحارس احمد محمدينا لتصبح النتيجة 2-0 للمغرب التطواني. هدفين ل0. هدف ولو انه جاء متأخر لانه هدف